نشرت قناة كانال إسبا بس داران المحسوبة على الحرس الثوري الإيراني صورتين لآثار الهجوم على السفينة الإسرائيلية الذي اتهمت إيران بالوقوف وراءه من دون أن تذكر مصدر الصورتين. وعلقت القناة على الصورتين صور لأضرار لحقت بناقلة إسرائيلية بعد غارة بطائرة مسيرة في بحر مكران. في واحدة من أسوأ الكوارث البيئية على الإطلاق يتواصل اندلاع حرائق الغابات في منطقة شرق البحر المتوسط من تركيا إلى اليونان وإيطاليا. وشملت الحرائق أغلبية الغابات الجبلية المحيطة بالسواحل المتجاورة للبلدان الثلاثة، وأتت ألهبتها الدخانية على آلاف المنتجعات السياحية في البلدان الثلاث التي كرست آلاف الفرق البحرية لإخلاء عشرات البلدات والمراكز السياحية، ومن دون أن تعطي الجهات الحكومية أو مؤسسات الدفاع المدني موعدا نهائيا لتغلبها على موجة الحرائق هذه التي تندلع بين وقت وآخر في بقع مختلفة ومتناثرة من هذه الغابات الساحلية ولأسباب مجهولة حتى الآن.